مرّانا يطبخ العدس ويأكل منه في الحلم بيدل على بذل التعب وجهد ليكسب المال. أما إذا رأيت أنك تقوم بطبخ العدس وتوزيعه على الناس في المنام بيدل على أعمال الخير والصلاح. أما العدس المطبوخ في المنام بيدل على الرزق المبارك. ومن رأى يأكل العدس المطبوخ في الحلم يدل على كسب المال من جهة زوجته أو والدته. طيب، رؤية الميت يطبخ العدس في المنام بيدل على السعة والسرور. من رأى شخص يعرفه يطبخ العدس في الحلم بيدل على نيل منفعة ومال منه. رؤية طبخ العدس والرز في المنام بيدل على الخير والبركة. أما إذا رأيت أنك تطبخ العدس والبرغل في المنام بيدل على حسن التدبير.